تعالوا نعمل مع بعض أنجح وصفة للبيتي فور. وصفة اليوم هي الوصفة المعتمدة عندي بكل المناسبات، سهلة بسيطة وبنفس الوقت جدا شهية. أول إشي هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج 250 جرام من الزبدة. أنا هون استخدمت زبدة المراعي، طبعا زبدة غير مملحة. رح أقطعها. بالنسبة للزبدة هون لازم تكون عنا شوي باردة، يعني ما تستخدموها وهي لينة حتى يطلع معاكم القوام مزبوط. هون رح أنزل كاس من سكر بودرة. باستخدام أداة التقليب بقلبهم كثير منيح مع بعض، لأن هون عندي الزبدة شوي جامدة، فالأفضل إنكم تستخدموا أداة التقليب. رح أنزل الأطراف، وبعدين هون رح أستخدم المشبك ورح أخفق الزبدة كثير منيح مع السكر حتى يصير عندي القوام شوي كثيف. رح أنزل هون معلقة صغيرة من الفانيلا البودرة، ورح نحتاج حبة بيض، طبعا حبة كاملة، ورح نحتاج كمان هون صفار بيضة. الصفار هو اللي بيعطي هشاشة للبيتي فور. طبعا البيض لازم يكون عنا بدرجة حرارة المطبخ. بنخفقهم كثير منيح مع بعض تقريبا لمدة هون دقيقتين، أكثر شوي حسب انتو كيف بتشوفوا القوام. أهم شي عندنا القوام يكون مثل قوام الكريمة. هلا هون رح ننزل الطحين. رح نحتاج كاستين ونص من الطحين. طبعا عندي هون الطحين لازم يكون منخول. باستخدام هون أداة التقليب بقلبهم كثير منيح مع بعض. حجم الكاس اللي استخدمته اليوم بالوصفة هو 250 مل. هون العجينة احتاجت معي معلقتين من الطحين، طبعا بتزيدوا المعلقتين حسب نوع الطحين عندكم. بقلبهم كثير منيح. رح أورجيكم القوام الممتاز لعجينة البيتي فور. طبعا أهم شي لما تيجي تمسكوا العجينة إنها ما تترك أثر على إيدكم. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون رح أجمعها أحطها بصحن، أخليها بدرجة حرارة المطبخ، ورح أحضر هون لعجينة البيتي فور بنكهة الشوكولاتة. طبعا هون نفس طريقة العمل، بس اللي بيختلف عنا هون الكاكاو. رح نحط هون كاستين من الطحين مع نص كاس من الكاكاو، ورجعت هون كمان حطيت معلقتين كبار من الطحين. الكاكاو اللي استخدمته هون هو كاكاو غير محلى. نعجنهم بنفس الطريقة، ونفس الشي هون لميت العجينة حطيتها بصحن حتى وقت استخدمها. بالنسبة للتشكيل هون رح استخدم القمع الخاص لتزيين الكيك، وانتو اكيد ممكن تستخدموا الشكل اللي انتو بدكم اياه. رح احط كمية بسيطة بكيس الحلواني ورح ابلش اشكل فيها. اهم شغلة عنا هون طبعا الصينية تكون عنا مفروشة ورق زبدة، ولما تيجوا تشكلوا اعملوا فراغ بين كل حبة والثانية. طبعا هون أنا شكلت كل الكمية بعديها دخلتهم الفرن. بالنسبة للبيتي فور بنكهة الشوكولاتة حطيت بالصينية كم حبة من البيتي فور الأبيض حتى وقت الخبز إنه ما يغلبني. هيك عندي طبعا الصواني صارت جاهزة. هلا هون رح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن طبعا لازم يكون عنا الفرن حامي. رح أستخدم هون الرف الوسط على درجة حرارة 180. المدة بتختلف من فرن لفرن، بس انتوا بتعتمدوا على النظر. أول ما تشوفوا حبة البيتي فور أخذت لون ذهبي فاتح، على طول بتطلعوا الصينية، بتتركوا البيتي فور يبرد بنفس الصينية، وبعديها بتجمعوا الحبات مع بعض. لازم تتركوا البيتي فور يبرد، بعديها بتطلعوه من الصينية. هيك عندي طبعا الصواني بعد ما طلعته من الفرن. وهلا هنا رح أبلش أزين فيها. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للبيتي فور. إذا حبيتوا تعملوا كمية ممكن تعملوا كمية وتحطوها في علبة بالثلاجة، ووقت الضيافة ممكن تزينوا حسب الكمية اللي انتوا بدكم إياها. بالنسبة للتزيين ذوق شخصي، ممكن تزينوا بالطريقة اللي انتوا بدكم إياها وحسب المواد المتوفرة عندكم. أنا هون استخدمت مربى المشمش، حطيته بكيس الحلواني. ولما تيجوا تختاروا القطع حاولوا إنهم يكونوا بنفس الحجم. على طول هون غطستهم بالشوكولاتة البيضاء والشوكولاتة البنية. طريقة تذويب الشوكولاتة ذوبتهم هون في الميكروويف، وأكيد ممكن تذوبوهم على حمام مائي. كمان بالنسبة للتزيين زينت هون بقطع الشوكولاتة البيضاء والبنية. في حال مش متوفر عندكم قطع الشوكولاتة ممكن تزينوا بجوز الهند الأبيض، بالفستق الحلبي، حسب المتوفر. طبعا دخلتهم الثلاجة شوي بعديها قدمتهم. طريقة الاحتفاظ لازم يكون عنا البيتي فور الأفضل بالثلاجة. ما شاء الله نكهة البيتي فور جدا شهية. طبعا زي ما حكيت لكم هاي الوصفة من الوصفات اللي بعتمدها لتحضير البيتي فور بكل المناسبات. وهاي وصفتنا اليوم، بتمنى انها عجبتكم. بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية. ومعكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.